بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نتكلم النهاردة عن موضوع مهم لكل باحث، سواء كان طالب ماجستير أو طالب دكتوراه أو ما بعد الدكتوراه، وهو ال H Index أو معامل هيرش أو مقياس هيرش. المعامل ده إن شاء الله نتكلم النهاردة عنه بالتفصيل وباختصار شديد من خلال العناصر الآتية. هنتكلم ونعرف يعني إيه H Index، بيطبق على مين مؤسس ال H Index، ايه المصادر اللي بقدر من خلالها احسب ال H Index الخاص بيا كباحث، ايه الهدف من ال H Index، وازاي انا كباحث احسب ال H Index من خلال امثلة، ايه الطرق اللي من خلالها اقدر استطيع زيادة ال H Index الخاص بيا كباحث، وهنشرح أيضا إيه هي مميزات وعيوب ال H Index، وأخيرا هنتكلم على I10 Index. إن شاء الله كل هذه العناصر سنتحدث عنها بالتفصيل وباختصار، ولكن بعد الفاصل تابعونا. وزي ما قلنا قبل الفاصل هنتكلم عن ال H Index. بداية، ما هو ال H Index أو ما يسمى مقياس هيرش أو معامل هيرش؟ ال H Index هو مؤشر لقياس نسبة الإنتاجية، يعني عدد الأبحاث والاقتباسات أو الاستشهادات أو ما يسمى بالسيتيشنز للبحوث العلمية المنشورة. يبقى زي ما احنا شايفين هنلاحظ ان ال H Index أو معامل هيرش بيعتمد على عاملين أساسيين. العامل الأولاني اللي هو عدد الأبحاث وعدد الاستشهادات أو عدد الاقتباسات. عدد الأبحاث بيمثل لي الكمية، وعدد الاقتباسات بيمثل لي الجودة الخاصة بالأبحاث. طبعا هو يعتبر مؤشر عادل جدا جدا، لأنه بياخد تأثير عدد الأبحاث مع عدد الاقتباسات. لأن تعال ناخد مثال عشان نوضح يعني إيه بيعتمد على عدد الأبحاث وعدد الاقتباسات. طبعا عندنا باحثين، في باحث ناشر 100 بحث والآخر نشر 10 أبحاث، أيهما أفضل؟ بعضنا ممكن يقول إن اللي نشر 100 بحث هيكون أفضل من اللي نشر 10. طبعا اللي نشر 100 بحث ممكن يكون نشرهم في مجلات غير دولية، مجلات محلية، وبالتالي مفيش حد هيستشهد بأبحاثه، بينما اللي ناشر 10 أبحاث ممكن يكون نشرهم في مجلات دولية ذو جودة عالية، وبالتالي هيستشهد بأبحاثه باحثين كتير، وبالتالي هنا هيبقى الأفضل اللي ناشر 10 أبحاث هيكون أفضل من ال100 بحث. لذلك ال H Index هو ربط لنا العاملين دول ببعض. ما ينفعش يحسب ال H Index للكمية بتاع الأبحاث بدون ما ينظر إلى الاقتباسات أو الاستشهادات اللي هي بتمثل الجودة. يبقى هو ربط عدد الأبحاث بجودة الأبحاث المنشورة، وبالتالي يعتبر معامل عادل جدا. لو قلت لك H Index بيساوي 10 لباحث معين، عشان نفهم ايه هو ال H Index، معناتها ان الباحث الفلاني عنده 10 ابحاث، كل بحث فيهم حصل على عدد من الاستشهادات على الاقل يعني اكبر من او يساوي 10. دي معنى ال H Index بيساوي 10 لباحث معين. مين اللي اسس ال H Index؟ هو عالم الفيزياء اللي قدامنا جورج إدوارد هيرش، أسسه سنة 2005. طب بيطبق على مين ال H Index؟ بيطبق على الأفراد اللي هم الباحثين، وبيطبق على المجلات العلمية اللي هي الجورنالز المختلفة، علشان أقدر أقيم المجلات ديت. كل مجلة بيبقى ليها H Index خاص بها. أيضا المراكز البحثية لها كل مركز ليه H Index بقدر أقيم بيه المراكز المختلفة. أيضا الجامعات بينزل لها رانك كل فترة، كل جامعة بيبقى لها H Index. الجامعة اللي ال H Index بتاعها بيبقى عالي طبعا بيبقى الرانك بتاعها بيبقى كويس. طيب ايه هو الهدف من ال H Index؟ الهدف من ال H Index ان انا احسن جودة البحث العلمي بشكل عام، لأن احنا قلنا قبل كده انه بيعتمد على عدد الأبحاث وعدد الاستشهادات، وبالتالي
زيادة جودة الأبحاث العلمية. الهدف من الاتش اندكس ان انا بقيم بيه الباحثين بشرط ان هم يكونوا من نفس التخصص، لان كل تخصص بيبقى معزول عن التاني، وبيبقى فيه فوارق نسبيه بين التخصصات وبعضها. بمعنى ما ينفعش ان انا اقارن الاتش اندكس اللي باحث في الهندسه مثلا مع الاتش اندكس اللي باحث في الطب او الصيدله. يبقى عشان نقارن الاتش اندكس لباحثين لازم يكونوا في نفس التخصص. ايضا من اهداف الاتش اندكس ان في بعض الدول غير العربيه من شروط الترقي من درجه مدرس الى استاذ مساعد، او من استاذ مساعد الى استاذ، طبعا هو الاتش اندكس. ودي مش مطلوب عندنا في الدول العربيه للترقي من مدرس لاستاذ او من استاذ مساعد الى استاذ. ايضا قيمه الاتش اندكس المطلوبه للترقي قد تختلف من جامعه لجامعه او من دوله لدوله ومن تخصص لتخصص. عشان ناخد بالنا من الحته دي، تختلف قيمه الاتش اندكس للترقي المطلوبه للترقي، بتختلف من جامعه لجامعه ومن دوله لدوله ومن تخصص لتخصص. يبقى الهدف من الاتش اندكس زي ما احنا قلنا هو زياده جوده البحث، لانه كلما زادت قيمه الاتش اندكس كلما زادت جوده البحث العلمي. ايضا من اهداف الاتش اندكس ان احنا بنقيم بيه المجلات العلميه وبنقيم بيه الجامعات. طب انا كباحث اعرف منين قيمه الاتش اندكس الخاص بيا؟ عندنا في 3 مصادر بيحسبوا لنا الاتش اندكس. عندنا اول مصدر اللي هو الاي اس اي، اللي هو Institution of Science Information، اللي هو الويب اوف ساينس، وهو خاص بالبحوث الاكاديميه. طبعا هنا الويب اوف ساينس بيحسب الاتش اندكس للباحثين، ولكن فقط للباحثين اللي ناشرين في مجلات تابعه للويب اوف ساينس. هنا المالك او الناشر للويب اوف ساينس سابقا كان عباره عن تومسون رويترز، ولكن حاليا المالك او الناشر عباره عن كلاريفيت. في مشكله في الويب اوف ساينس ان هو غير مجاني. حل طبعا المشكله ديت بسيط جدا، ان احنا بنحاول نستعين بموقع بابلونز لانه مجاني وهو في نفس الوقت تابع للويب اوف ساينس. يبقى انا لو عاوز احسب الاتش اندكس الخاص بيا عن طريق الويب اوف ساينس، ممكن ادخل على موقع بابلونز زي ما هنشوف كمان شويه. المصدر الثاني اللي بيحسب لي الاتش اندكس اللي هو قاعده البيانات الشهيره اللي هي سكوباس. طبعا ميزه سكوباس ان هو مجاني وبيحسب الاتش اندكس للباحثين بشرط اللي ناشرين في مجلات تابعه لسكوباس. عندنا المصدر الثالث والشهير جدا اللي هو جوجل سكولر، بيحسب طبعا الاتش اندكس للباحث اللي ناشر بحثه في اي مجله، سواء كانت في الويب اوف ساينس او في سكوباس او في غيرهم. المهم ان يكون البحث المنشور يكون في الارشيف الخاص بجوجل عشان يتعرف عليه. وبناء على ذلك نقدر نقول ان في عيب في الاتش اندكس المحسوب بجوجل سكولر، انه بيدخل معاه الابحاث الضعيفه والمجلات الضعيفه. يبقى سؤالنا هنا، ايه افضل اتش اندكس من محسوب من ال3 مصادر اللي قدامنا؟ او ايه هو اقوى اتش اندكس بيعتمد عليه من ال3 مصادر؟ طبعا الاجابه اقوى اتش اندكس اللي محسوب من الاي اس اي او الويب اوف ساينس، لان الويب اوف ساينس تعتبر اقوى من سكوباس وجوجل سكولر. زي ما احنا شايفين، لو دخلنا على موقع بابلونز وبحثنا عن اي باحث، طبعا موقع بابلونز زي ما احنا قلنا هو هو جزء من الويب اوف ساينس زي ما احنا قلنا. فلو دخلت بحثت عن اي باحث او اي مؤلف، هيظهر لك اسم الباحث وهيظهر لك كل مؤلفاته ويظهر الاتش اندكس. طبعا ده الاتش اندكس المحسوب بيزد على الويب اوف ساينس. ايضا لو دخلت على سكوباس وفي خانه الاوثر سيرش وبحثت عن اي مؤلف او اي باحث، هيظهر لك كل البيانات المتعلقه بالباحث، ومنها الاتش اندكس للباحث زي ما احنا شايفين قدامنا عباره عن 37. لو دخلنا على جوجل سكولر وبحثنا عن اي باحث، هيظهر لنا ايضا الاتش اندكس للباحث. يبقى احنا عندنا كده 3 مصادر بتحسب الاتش اندكس للباحثين. ازاي احسب الاتش اندكس؟ او بمعنى اخر،
ازاي المصادر دي بتحسب الاتش اندكس؟ تعالوا ناخد امثله على الكلام ده عشان الموضوع يوضح. لو خدنا مثال رقم 1 ورسمنا علاقه بيانيه بين المحور الرأسي اللي هو بيمثل لي عدد السايتيشنز، عدد الاستشهادات، والمحور الأفقي اللي بيمثل لي النمبر اوف بيبرز. هنا لو انا عندي بحث واحد لم يتم الاستشهاد به يبقى هنا الاتش اندكس هيساوي 0. لو خدنا مثال رقم 2 وعندي بحث واحد تم الاستشهاد به مرة واحدة يبقى هنا الاتش اندكس بيساوي 1. لو خدنا مثال رقم 3 وعندي بحثين، البحث الأولاني تم الاستشهاد به مرة واحدة يبقى هنا الاتش اندكس بيساوي 1. طيب يعني ايه اتش اندكس بيساوي 1؟ يعني معناته ان انا عندي في بحث على الأقل تم الاستشهاد به مرة واحدة. تمام؟ طب امتى اقول الاتش اندكس ب2؟ لو البحث رقم 2 تم الاستشهاد به على الأقل مرتين. طب ناخد مثال رابع عشان الموضوع يوضح. لو انا عندي بحثين، البحث الأولاني تم الاستشهاد به مرة واحدة والبحث الثاني تم الاستشهاد به أيضا مرة واحدة، يبقى هنا الاتش اندكس بيساوي 1. ليه بيساوي 1؟ لأن البحث رقم 1 تم الاستشهاد به مرة واحدة. طب امتى اقول الاتش اندكس بيساوي 2؟ ايضا لو البحث رقم 2 تم الاستشهاد به على الاقل مرتين، ممكن يكون اكتر من مرتين، ولكن عشان اقول اتش اندكس ب2 لازم يكون البحث رقم 2 تم الاستشهاد به على الاقل مرتين. ناخد مثال رقم 5 عشان الموضوع يوضح اكتر. لو انا عندي 3 ابحاث، البحث الاولاني تم الاستشهاد به 4 مرات، البحث الثاني تم الاستشهاد به مرة واحدة، البحث الثالث تم الاستشهاد به مرة واحدة، هنا هيبقى الاتش اندكس بيساوي 1. طب ليه ما ينفعش اقول الاتش اندكس بيساوي 2؟ لان البحث رقم 2 لم يتم الاستشهاد به على الاقل مرتين. طيب عشان الاتش اندكس بتاعي يكون بيساوي 3 لازم يكون البحث رقم 3 تم الاستشهاد به على الاقل 3 مرات. مثال رقم 6 والاخير، لو انا عندي 3 ابحاث، البحث الاولاني تم الاستشهاد به 3 مرات، البحث الثاني تم الاستشهاد به ايضا 3 مرات، البحث الثالث تم الاستشهاد به مرة واحدة، يبقى هنا الاتش اندكس بيساوي 2. ما معنى الاتش اندكس هنا بيساوي 2؟ معناتها ان هذا الباحث نشر على الاقل بحثين، كل بحث فيهم تم الاستشهاد به كمرجع على الاقل مرتين. ممكن يكون ازيد، تم الاستشهاد به ازيد من 2، بس المهم ان يكون على الاقل تم الاستشهاد به على الاقل مرتين. ايه هي الطرق اللي من خلالها ازود بيها الاتش اندكس الخاص بيا كباحث؟ اولا ان يستشهد بابحاثك الباحثين الاخرين. طبعا عشان الباحثين يعملوا سايتيشنز لبحثك لازم يكون البحث الخاص بك يكون ذو افكار جديده، ويكون ايضا بجوده عاليه، وايضا من المهم انه يكون منشور في مجلات عاليه ذات جوده عاليه، لان كل ما زاد الاتش اندكس دل ذلك على جوده وكفاءه البحث الخاص بك كباحث. ايضا عشان تزود الاتش اندكس الخاص بك حاول ان انت تعمل ابحاث مشتركه مع مجموعات بحثيه من اكثر من دوله واكثر من تخصص، بمعنى انك تعمل بحث مع زميل لك في دوله اخرى، وايضا ممكن زميلك في تخصص اخر يستشهد ببحثك في تخصصه وانت تستشهد ببحثه في تخصصك، بحيث يكون طبعا الاستشهاد حقيقي وفعلي وليس استشهاد ذو قيمة. أيضا حاول أنت تنشر في مجلات مفتوحة أو ما يسمى بالأوبن أكسس علشان بحثك يوصل لعدد كبير من الباحثين. أيضا حاول أنت تنشر أبحاث حديثة، وبقدر الإمكان استشهد فيها بأبحاثك السابقة أو ما يسمى بالسيلف سايتيشن. إيه هي مميزات وعيوب الاتش اندكس؟ طبعا مميزات الاتش اندكس ان هو بيتعامل مع الاستشهاد على انه عامل ايجابي في كل الاحوال، حتى لو كان الاستشهاد من باب النقد العلمي. من مميزات الاتش اندكس انه بيميز بين البحث المنشور من باحث منفرد وبين بحث منشور مشترك بين عدة باحثين. يتشارك جميع الباحثين المشتركين في البحث بالقيمة ذاتها بغض النظر عن مدى إسهامات كل منهم في إعداد البحث، ودي تعتبر ميزة من مميزات
الاتش اندكس. طبعا الميزه الاخيره ان هو ما بيتجاهلش السيلف سايتيشن، بياخد تاثير مع السيلف سايتيشن في الاعتبار. هي عيوب الاتش اندكس؟ غالبا ما ينحاز مؤشر هيرش او الاتش اندكس للكم على حساب النوع الى حد ما. تعالوا عشان نفهم النقطه ديت، لو ضربنا مثل، لو في باحث عنده بحث واحد، والبحث الواحد ده حصل على 100 استشهاد او 100 سايتيشنز، هنا الاتش اندكس هيبقى بواحد. ولكن لو في باحث اخر نشر 3 ابحاث وكل بحث حصل على الاقل على 3 سايتيشنز، هنا هيكون الاتش اندكس ب3، وبالتالي بيكون الاتش اندكس للباحث الثاني اعلى من الباحث الاخر اللي ناشر بحث واحد ولكن حصل على 100 استشهاد. يبقى لذلك نقدر نقول هنا ان كثرة عدد الابحاث يعتبر مهم لزيادة الاتش اندكس، وبالتالي هنا غالبا ما ينحاز مؤشر هيرش للكم على حساب النوع الى حد ما. ايضا المقياس يعتبر غير عادل في عدم التفريق بين باحث في دولة صغيرة واخرى كبيرة. على سبيل المثال، لو في باحث في مجال الهندسة مثلا في دولة الهند، بالتأكيد سوف يحصل على اتش اندكس اعلى من باحث اخر في نفس المجال ولكن مثلا موجود في دولة اخرى وليكن مثلا في امريكا. اخيرا، ايه هو مؤشر الاي 10 اندكس وليس الاتش اندكس؟ في مؤشر اخر اسمه اي 10 اندكس. طبعا اللي ابتكر الاي 10 اندكس هو جوجل سكولر، وبيستخدم بجوار الاتش اندكس. الاي 10 اندكس هو بيمثل البحوث او عدد البحوث التي حصلت على 10 استشهادات او اكثر. يعني زي ما احنا قلنا من شويه، لو دخلنا على جوجل سكولر هنلاقي فعلا ان جوجل سكولر هي اللي بتحسب او هي اللي ابتكرت الاي 10 اندكس. هنا الاي 10 اندكس اللي قدامنا فكرته قائمه على اساس اهمال اي بحث لم يحصل على الاقل على 10 استشهادات. يعني هنا الاي 10 اندكس للباحث اللي قدامنا هو عباره عن 440، بيمثل عدد الابحاث التي حصلت على الاقل على 10 استشهادات. يبقى ملخص الحلقه بتاعتنا، احنا هنا اتكلمنا على الاتش اندكس، عرفناه ايه هو الاتش اندكس، وقلنا مين مؤسس الاتش اندكس وبيطبق على مين الاتش اندكس، وقلنا الهدف منه ايه، ليه بنبحث نحاول نعرف الاتش اندكس، لان اكيد في طبعا هدف من الاتش اندكس. اعرف منين كباحث الاتش اندكس الخاص بيا، عرفنا الكلام ده. عرفنا ايضا ازاي احسب الاتش اندكس، ضربنا امثله مختلفه عشان نفهم ازاي نحسب الاتش اندكس. ايه هي الطرق اللي من خلالها نستطيع زياده الاتش اندكس، ايه هي مميزات وعيوب الاتش اندكس، ما هو مؤشر الاي 10 اندكس. ويبقى هنا وصلنا لنهايه حلقتنا. فلو عجبك المحتوى حاول ان انت تشاركه مع زمايلك بحيث يبقى صدقه جاريه ليا وليك. حاول بقدر الامكان ان انت تشارك وتنفع وتترك اثرك، وما توفيقي الا بالله. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.